عطر لادور عطر أنيق وراقي يجمع بين نفحات الأزهار والباتشولي، ويتميز بنفحة البخور الملكي، وهو كلاسيك للجنسين من بيت العطور السعودي لافيرن. مكونات المنتج: النوع عطر أو دو بارفام، الحجم يأتي عادة بحجم 100 مل، الجنس مناسب لكل من الرجال والنساء للجنسين. الخط العطري يوصف بأنه خشبي زهري مسك. المكونات الرئيسية: المقدمة الماندرين اليوسفي، القلب السوسن البنفسج والباتشولي. القاعدة خشب الغاياك خشب الجاياك. الوصف: عطر أنيق وراقي يجمع بين نفحات الأزهار والباتشولي مع قاعدة خشبية دافئة، ويتميز بوجود النوتة البخورية. متواجد في اليمن. محلات العمري، عالم من الجمال. زورونا تجدوا مايسركم، ودمتم في رعاية الله.